ما تقول لي شنو؟ وكلام واضح، ما تجي ما تجي، تجي في اجازه وبس. لا الله عليك، كيف كانت اديك النصيحة وبكلم ابوك كدي. بعدين في صلاة الظهر بوريه، قول له والله لقيت طيب. ها؟ والله اديته نصيحة سمحه. انت حر بعد ذاك. تيجي تشتغل شنو هنا؟ وهنا ما في حاجة، ما في حاجة. طيب البلد انتهت. والله بكلمك جد، ما تسمع ليه التلفزيون والله اكبر والله لا، دي خليها. ما تشتغل بالفارغه دي، دي فارغة يا اخوي. الله اكبر دي من حلق بس وكذب ساي، وعشان ربنا عارفهم كذابين دمرنا نهاي، ولا خلانا نحن ولا خلى الحكومة، كلنا دمرنا عشان هم كذابين. اذا فضل الحاسس فضل الرعيل. وبعدين عمر البشير فاسد يا عمي، عمر البشير فاسد، ما البلد دي ما فوق، طالما عمر البشير قاعد في البلد دي ما في خير بينزل عليها نهائي. والله ينزل في اثيوبيا، ينزل في اسرائيل، ينزل في السودان. والله بكلمك يد، اعمل حسابك وفكر بعقل وتاخذ اجازه هيك تبع.